سينما راهو هذا يتعدى sur les sites فازا، اما سينما و JCC فيلم كي هكا، سامحني، انا خليته وخرجت. اخي، الفيلم خرج فيه في حياتي، عرفت عمل polémique والناس الكل زين اللي فيك، زين اللي فيك. بعد دخلت مش جيت déçue بركا. C'est pas digne du JCC, en tout cas ça m'a vraiment déçu. نقول الفيلم مش من plus ou moins عندهم الحق منهم في البلدان الاخرين. باش نحكيو بحرية الفكر والثقافة وكل شيء، pas à ce point. معناها déjà العباد، قوة العباد ما في مخها حاجه، معناها c'est du rouge، فهمت؟ donc ما اي حاجة تجي لقطه، العباد الكل تضحك. حسيت برشا vulgarité في الفيلم، معناها ما خرجش. bon، هي الحكايه، القضية تمس المراة وتمس العالم كله، ما عجبني. تعفن خدم عليه هو، القبح خدم عليه بشكل كبير، اما ياسر كثر منه للي مصات الحكايه. فيلم واقعي في الابتذال، في الواقعية المبتذله. انا خرجت من الفيلم، راهو مش على خاطر فيه des scènes un peu osées ولا un beaucoup trop osées. انا خرجت من الفيلم خاطر ما فيهش حكايه، ما فيهش intrigue، ما فيهش خدمة باهيه، ما فيه حتى شيء. des scènes هكاكا balancées، حكاية تبعها au moins ما فماش. donc ça sert à quoi d'entrer dans un film où on nous vend du sexe؟ Tout le monde peut regarder du sexe où il veut، c'est pas ça qui manque. ندمت على الاخر خاطرني من الصباح وانا قاعدة نستنى. سمعت فيلم عامل polémique وماخو grand prix في بلجيك كل شيء، je me suis dit censuré، بلكشي فيه بالحق des sujets qui touchent، mais c'est pas des sujets qui touchent، c'est des sujets banals que tout le monde connaît. on n'a pas besoin de faire ça pour savoir qu'il y a de la prostitution. bon، عجبني خاطر يحكي على حاجة واقعيه، ما عجبنيش على خاطر فما برشا برشا عروض إباحية على الآخر، فهمت؟ مشاهد. voilà، مشاهد إباحية، voilà. ما لا ليس على الاخر، يعني انا كنت déjà كنت ناوي يعني صحابي برشا ولاد وولاد، déjà خويا يتفرج، يعني بالحق حشمت على الاخر، تروح تو خرجت هكا شوية. معناتها اللي فيه.